السلام عليكم. جيسبر كو علي بيان، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم. بدينا لكم بالكوتي هذا تاع الكسارين، تاع المقالي، تاع لي كريبيير، تاع لي كوكوت مينوت. وراكم ما بنتوش كنتعشاو، متنساوش تغسلوا يديكم بالليكيد باش ايفيتو لي 5 لتر. صالح رشيد، مرحبا بكم. اروح جبت لك كوت مينوت 5 مرحبا بكم. سونط روندفو جبت لي هذيك راهي فليونس 5 لتر 5 بواطات في هذيك الفار. كاين مرات ما كاين 5 جبدنا وحده نصطادوها جبد. مرحبا بكم. السلام خويا، لاباس راك مليح؟ الحمد لله. هذا 325 هذا لو موديل. كاين هذا 398 كبير، هو 398. هكا 455 هو الموديل. مسكين الحاج اطلع. هو الموديل كما راكم تشوفوا، مقالي طواجين. مرحبا بكم. هذاك فيه صغير وفيه كبيره. شا صغير باقي حبه تاليه مبغاش فيه. نشوف لي كومونتير واش يطلعوا، جو سي با علاه مي لي فيو ما شاء الله. هذا الكوطي تاع البلاستيك كما راكم تشوفوا اللي قلنا لكم فيه شويه. شوفوا هذا ديزودوريزون ما شاء الله، ريحته شابه بزاف، مليح هكا للتعقيم للديار، بتبدلوا شويه الجو. مرحبا بكم. مي بوركوا لي كومونتير ما طلعوش؟ عاودنا رجعنا معكم. دروك نروح لكم اللي بري تاع لي بويواغ. دخلونا بزاف لي موديل كما راكم تشوفوا ما شاء الله، ميلتي كولور، ميلتي بري، ميلتي موديل، ميلتي مارك، لي موديل ما شاء الله. نبداو لكم بسم الله بهذا لو موديل. هذا تيفال، سي اوريجينال تيفال، فيه 1500 واط، 1500 واط، حاجه ما شاء الله. دير 885 885 الف. ها هو لو موديل ما شاء الله. سخنوا فيه تي كوفي كيما تبغوا تستعملوه نتوما. موديل اكسترا. ها هي لابواط تاعو وكيما راكم تشوفوا وريا راهم يشوفوها بيان. عندنا كذلك لو دوزيام موديل. كاين هذا الموديل ها هو كانود ما شاء الله، ثاني حاجه اكسترا توب بزاف، توب توب توب. فيه 3000 واط، 3000 واط. لو بري تاعو داير 625. ها هو الموديل شباب بزاف، موديل ستيل تاع تيرمو. شوفوا
هكا درك داير 625 في 1.6 لتر، هذا 1.6 وهذا فيه 2 لتر. كاين هذا التيفال ثاني ما شاء الله جاي هنا زاد ومنه اينوكس داير 1,105,000 فيه 2200 واط، حاجه ما شاء الله. ها هو تيفال، هاي لابواط تاعو موراه وريها لهم. كاين هذا كذلك، ها هو فيه 1.6. كاين هذا كانوت لا ميور تاع الانجليز كانوت، هذا اينوكس لو فري موديل، حاجه اكسترا. هذا لا ميور بالنسبه ليا. لو بري تاعو فري سخون، مي هو حاجه الله يبارك. كل واحده ساقاتو داير 1,275,000 1275. هاي لابواط تاعو وريها لهم. ها راهي لابواط تاعو فيه لي كولر بزاف لي كولر. هذا تيفال لوريجينال، كانوت لوريجينال تاع الانجليز. كاين هذا مولينكس 430 موديل فرونسي، موديل ما شاء الله. كاين هذا مولينكس، هذا في النوار وهذا في البلون، هذا 430,000 فيه 2200 واط. هذا بلون بالكرومي اينوكس ما شاء الله داير 465، حاجه روعه. عندنا هذا كانوت اينوكس ما شاء الله صغير مطبوع، ماهو كبير ماهو صغير، فيه ريتلا حساب، فيه 2000 واط كالك، داير 793 اينوكس. كاين هذا كذلك، هذا في الصغير، هذا كانوت في الكبير يخدم ما شاء الله، يريزيستي وحده هكا يتبلوك وحده كيسخن. فيه 2 لتر 1.8 لتر قريب 2 لتر، داير 780 موديل ما شاء الله. كاين هذا لو موديل براون المون فيه 2200 واط، داير 585 ما شاء الله، موديل شباب بزاف. هاي الدرابو تاع الالمان، هاي الموديل ما شاء الله، وريهم يشوفوه. هذاك براون المون، حاجه اكسترا شباب بزاف هذاك الموديل. عندنا كذلك موراه هذا الموديل بوش ما شاء الله، داير 625 625 في 2400 واط 2400 واط. عندنا هذا فيليبس يفد 1.5 لتر ماكسيموم، داير 520,000 ما شاء الله. وكاين هذا السر التالي تيفال موديل ما شاء الله ثاني شباب بزاف، لابواط تاعو باهيه، الموديل باهي، فيه لي كولور، داير 430,000. هاي لابواط تاعو وريها لهم. ها هو الموديل ما شاء الله، شوفوا داير 430,000. مرحبا بكم. عندنا كذلك 2 موديل راح نوريهم لكم، ما تروحوش صبروا نسيبوا هذو لي بواط. عندنا هذا الموديل مال تيفال ثاني ما شاء الله شباب بزاف، داير 468,000. تيفال موديل شباب بزاف، ها هو كما راكم تشوفوا يفدكم قريب 2 لتر. وعندنا هذا الموس الكتريك، هذا يستعمل للشاورما، للستيك، للسكالوب، كاشير، خبز ايتو ما شاء الله، موديل فرنسي جاي بالبوشات تاعو مع لي بياس تاعو. وها هو الموديل كما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله. ميم اللي يخدم لي زيكاي تاع الحوت، بيان داير 660 مي، حاجه ما شاء الله. مولينكس بزاف تقساوني عليه، هذا حاجه شابه بزاف، مولينكس فرنسي نقول لكم. وعندنا صبروا ما تروحوش، صبروا نوريكم هذا الموديل ارتبيتيه. عندنا هذا الموديل ميتي فونكسيون براون المون، فيه فوي، فيه برا ميكسور، فيه ميني اشوار تاع بصل طماطيش حشاوش ثوم، وفيه لي بياس ديكوراسيون تاعو تاع لا صالاد. باغي نوريهم لكم لي بياس تاعو ديكوراسيون، ها هما ما شاء الله لي بياس تاعو، ها هو. وفيه اشوار تاع اللحم تاع بصل طماطيش كوك ورفيس، وميم طون فيه لي بياس تاعو ديكوراسيون، وفيه لي خلط المسكوتشو ولي خلط البيض تاع لا مايونيز ايتو. هاي لابواط تاعو وريها لهم يشوفوها بيان، براون امبيريال 7 موديل ما شاء الله روعه. رجعنا معكم الكوتي تاع لي زيت، باش بزاف سقساوني راح نوريكم دي برودوي مي ما تمشيش، قدموا معنا بسم الله. عندنا هاكا هذا الموديل كما راكم تشوفوا، هذا 295,000، هذا 220,000 موديل الصغير، هذا 220,000، هذا 320,000 320,000، هذا 305 305,000، هذا 298,000. هذا الموديل شباب بزاف فيه 16 بياس. هذا كذلك ميم بري 298 موديل كيف. عندنا هذا الموديل 362 فيها ميتال اون بليس دو سا، فيه البوا، موديل شباب فيه 16 بياس. عندنا هذا لي بواط بورتي بيس بورت سوكر بورتي اي تو، تستعملوا كما تحبوا نتوما. كاين البتي صغيره كاع دايره 23000، كاينه المويان 26، وكاينه كبيره 32000. ها هما. عندنا هذا لي بواط صغار دايرين 10000، نديرو فيهم كونفيتور معجون، نديرو فيهم باغ اكزومبل قوطه طماطيش تفرغوا فيهم تاع الهريسه ايتو، موديل شباب. كذلك عندنا هذه تاع ميل، هوني ميل، هذا لي موديل توشيتها ديجا، دوك نروح برودوي عطيني نفس البرودوي، موديل شباب بزاف. عندنا كذلك هذو لي بواط كما راكم تشوفوا فيهم شابين هكا
يتغلقوا هذو لي موديل دي بواط شابين كما راكم تشوفوا فيهم. مرحبا بكم، راح نوريكم لي بري تاعهم. كاينه الصغيره كاينه المويه كاينه كبيره. الصغيره داير لو بري تاعها 28000 28 صغيره الطول. كاينه شويه دايره 32000 لو بري تاعها. عندنا فوقها شويه هذا البري 45 ما تبقاش الكاميرا داير ما شاء الله. عندنا كذلك كبيره كومبلي هاي كبيره لو بري تاعها دايره 50000 موديل ما شاء الله تبارك لكم بزاف. كاين هذو لي بواط صغار بورتي بي استعملوهم بزاف دايرين 10000 10000 مرحبا بكم. كذلك نورمالمون هذا كاين تاع 10000 وكاين تاع 12000 هكا زريخ كاين 10000 12000 موديل شكون بزاف. عندنا كذلك الكوتي هذا من هنايا دو بواط 15000 هكا دو بواط 20000 جايبو الكوبري تاعهم يتغطيو بيان كاش حاجه الريست ما نديرو فيهم فلون ولا حاجه ما تلقاوش تفوحوكمش في الجدان من الريحه تاع الخضره يتو. عندنا هذا الموديل ديال 3100. كاين هذا الموديل 199000 هذا 365000 هذا الموديل. عندنا هذا الموديل ديال 835 كومبلي ماتير تاعو ما شاء الله شابه بزاف جاي بالسيبور. عندنا هذا الموديل ديال 368000 هذا الموديل 368 شباب بزاف هذا الموديل ها هو جاي في الروز. عندنا هذا الموديل اللي بري تاعو 3100 310000. عندنا كذلك هذا الموديل ديال 199000 199 هذا 280000 هذا الموديل ما شاء الله ميم هذا 199. عندنا هذا الموديل 565000 ها هو وها هو. عندنا هكا 358 3 بياس صغيره مويه كبيره. عندنا كذلك هذا الموديل منا ديال 5100 510000 ها هو هذا 410000 410000. كاين هكا ديال 300 لو بري تاعو 310 365000 هذا لو موديل. عندنا كذلك هذا الموديل ديال 210000 وريهم يشوفوا ها هو كرومي سامبل جاي بالسيبور تاعو. كاين هكا هذا الموديل 235 هذا وهذا 195000 195 فيهم كولر وحده كولر وحده. كاين هذا الموديل فيه 3 بياس كبيره تاع كوفي كاين تاع شوغر وكاين تي ديال 1100 110000 110000 3 بياس القهوه والسكر والاتاي هكا دايرين 245000 3 بياس كذلك قهوه سكر اتاي دير فيهم لي بات ما تبغوا نتوما. هذا الموديل ديال 105000 بالسيبور تاعهم 3 بالسيبور 105000 هذا الموديل ميم كيف كيف 35 هذا الموديل 3 بياس. كاين هذا الموديل 98000 يجي فيه ثلاثه كبيره وصغيره ومويه هذا كذلك 98000 هذا الموديل هذا 98. عندنا هذو دي بواط لو بري تاعهم 138 3 شابين بزاف كما راكم تشوفوا فيهم. كاين كذلك هذا ديال 75000 3 بياس موديل شباب بزاف 75000 هو الموديل مرحبا. هذا كذلك 75000 هذا الموديل. كاين هكا 315000 315000 3 بالسيبور 365. كاين هذا الموديل 125 فيه 3 بياس فيها كبيره والصغيره والمويه هذا الموديل شباب بزاف فيه 3 4 كبيره وهكا وهكا. نكمل لكم لا سويت نروح معايا نوري لهم. السلام عليكم. هذا الموديل سامبل ديال 15000 15000 هذا الموديل ثلاث نفس صوالح هكا 12000 هذا الموديل 12000 هكا 17000 هذا الموديل 17000. كاين هذا الموديل ديال 20000 هذه تاع لا فينيغريت تاع لاصوص خلطوا فيها نتوما نديروا فيها اومو كما طلع لكم نديروا فيها نتوما. كاين عندنا كذلك هذا الموديل الصغير ديال 28000 بالسيبور تاعو هذا الموديل 28 هذا الموديل بالسيبور تاعو الصغير تاع طابله تاع هكا ملح حروريتو. كاين هذا الموديل 30000 تاع لا فينيغريت تاع لاصوص موديل شباب سامبل. كاين الصغيره تاعو لو بي تاعها كذلك 30 كبيره 30 وصغيره 30 ولا 35 38 30 هكا زيد 38 30 هذا الموديل 38 هذا 30 هذا الموديل. عندنا هذه تاع الحرور تاع الملح الطوبيه هذه 75000 هكا 93000 بياس 93000 هكا هذا الموديل 35 25 25000 هذا الموديل. كاين هكا هذا الموديل 35 35000. كاين هذه تاع زيت الزيتون تاع لاصوص تاع زيت حاجه صغيره دايره 15150 دينار. عندكم هكذا الموديل مامو ديال 15000. كاين عندنا كذلك هكا تاع الملح الصغار هذا الموديل دايرين 15000 هذو لي موديل تاع الملح. كاين هكا دايرين 10000 هذو لي موديل هكا صغار شابين بزاف شابين. كاين هكا دايرين 20000 هذو. عندنا هذه بليس عوكيم تاع السيترون مانييل الصغيره دايره 28 والكبيره 32 هكا 135 هذو دايرين 18000 18000. كاين دايرين بواط 85000 هذو لي موديل. كاين هكا دايرين 25 25000 نورمالمون. وكاين هذو لي موديل اللي هنا كما كنشوفوا فيهم فيلميهم بيان خويا بارك الله فيكم بارك الله فيك بارك الله فيكم. الى فيديو اخر.